لكم شيء مرة راح يعجبكم، خاصة اللي شفايفهم صغيرة، اللي هو تكبير الشفايف الصغيرة بطريقة مرة طبيعية. أول شيء عندنا هذا خط الشفايف، شايفين صغير خلاص، وعندنا فوق خط الشفايف خط أبيض، صح؟ إيش هنسوي؟ اللي هو الخط الأبيض اللي يجي فوق خط الشفايف هنا، هذا إيش راح تسوي؟ راح ترسمي فوقه ونفس مقاسه بالكونسيلر خط أبيض ثاني فوقه. بعد كده من فين تكبيرك للشفايف راح يكون؟ في هذه المنطقة بس، يعني من هنا ما تطلعي، بس الكونسيلر الفاتح بس حيكون من هذه الناحية فقط. فرض مثلا رسمنا خلاص الخط الأبيض، راح نطلع عند خطنا الأبيض الأساسي اللي هو حقنا مو اللي رسمناه، وراح نكبر الراج عنده كده من فوقه، يعني راح أجي كده بس كده، وبعدين راح أنزل بطريقة كده إنه يصير نفس الشفة، نعطيها شكل كده زي السمكة. هنا أسهل. فراح يجي التكبير راح يكون بس من هذه المنطقة، راح نطلع كده وبعدين راح ننزل على نفس مقاس شفتك، ترجعي تطلعي شيء بسيط ومن هنا ترجعي، يعني تكبيرك للشفة فقط من هنا من هذه المنطقة، بعدها تنزلي على نفس مقاس شفتك. نفس الشيء من هنا راح يكون على نفس مقاس شفتك، بعدين نرجع ننزل شيء هنا بس من هنا، ونرجع مرة ثانية نمسك خط الشفايف، راح نرجع نمسك من هنا نفس خط الشفايف ونرجع نطلع فوق من هنا. بعد كده حنغمق الأطراف من هنا ونحط هنا كونسيلر، وبعدها بأي فرشة تدمجي الكونسيلر مع الراج. الفكرة إيش؟ الفكرة إنه لما تكبري كامل الشفة، يعني لما تطلعي على الخط الأبيض للأخير، هنا يبان إنك أنت مرة مكبرة، عكس أصلا شكلا، يعني شكلا يعطيكي شكل مو حلو، عكس لو أنت مثلا كبرتي بس من هذه المنطقة، بس من هنا ومن هنا، يعطيكي انتفاخ. ايش الفكرة من الخط الابيض اللي راح نسويها؟ اول حاجة الخط الابيض هذا احنا مو عندنا اساسا خط ابيض، على اساس انه لو الشفة كبيرة المفروض نرسم الراج تحت الخط الابيض، لاننا احنا راح نخفي الخط الابيض من هنا، وعشان ما يبان اكثر فاحنا راح نرسم خط ابيض وهمي على اساس اللي يشوفك فعلا يقول انه شفتها كبيرة اصلا. افضل اكثر شيء يبرز انه احنا قدرنا نتحكم ونلعب في الشفة اللي هي الالوان اللي تجيك زي كذا، اللي على نود او على بني. مثلا حتى لو انك انت حابه تسوي روج غامق، ابدأي بالنود او بلون بني، تحددي نفس الشفه ترسميها بهذه الطريقه، بعدها ابدأ احط الروج الغامق.